مشاهدينا الكرام، الان كنتواجدوا بواحد الاقامات هنا بمدينة المحمدية قريبه الوفا. كما كتلاحظوا هذه الصالون، هذا صالون، هذا chambre à coucher، chambre à coucher. كما كتلاحظوا هذا chambre à coucher. حمامات جوج مزيان. اييه. اصلي عندك حمام. هذا ال douche وال toilette. ما يدخلش معاك فيه. اييه، هذه chambre اخرى ديال النعاس، chambre à coucher كما كتلاحظوا. هادو les miroirs، ريوات كما كتلاحظوا. هنا طواليت اخر كما كتلاحظوا، toilette، ال douche ديالها. ماشي واحد بلوكا ولا شي حاجة. وهنا la cuisine، هذه la cuisine كما كتلاحظوا. هنا un petit couloir وال balcon كما تلاحظون مشاهدينا الكرام. ال appartement فيها 85 متر، فيها 85 متر. جات في ال deuxième étage، deuxième étage ياك، جات في ال deuxième étage كما كتلاحظوا، فيها 85 متر. والى اللقاء في حلقة قادمة ان شاء الله.